مرحبا، يا هلا والله، اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده. انا اسمي سعد، واللي بيتابعني اول مره عملت قبل هيك سلسله حلقات عن الطريقه اللي قدرت ابطل فيها المخدرات والحبوب زي اللاريكا والمخدرات الثانيه. لو حبيت ترجع تشوفهم راح تستفيد كثير. هاي الطريقه بعد معاناه فتره 8 سنين راح تسرع حالك كثير وقت لو حابب تبطل المخدرات. بالنسبه للناس اللي بتتابعني دائما، اليوم في عندنا حلقه جديده راح نحكي فيها عن مخدر جديد وانا بعرفه شخصيا كويس، هو مخدر الكبتاجون. الكبتاجون له عده اسماء وهو منتشر في بلاد الشام ومنطقه الحجاز. طبعا في ناس بتسميه لجه وفي ناس بتسميه شدد او شد، في له اكثر من اسم، بس هو الاسم المنتشر والمعروف عند كل الناس هو الكبتاجون. الماده العلميه الموجوده في الكبتاجون هي ماده الفينيثلين. الفينيثلين هي عباره عن ماده مركبه بس تحلل جوا الجسم بتصير مادتين. اول ماده هي الامفيثامين، ثاني ماده اللي هي الثيوفلين. الثيوفلين والامفيثامين بس يدخلوا جوا جسمك ويتحللوا انت بتقدر تحصل على النشوه اللي بيعطيك اياها هذا المخدر، عشان هيك الناس كمان بتفضلوا عن الامفيثامين نفسه. راح نيجي نحكي بالتفاصيل عن هذا الموضوع. خلينا نيجي نحكي في البدايه عن تاريخ هذا الدواء. هذا الدواء انتجته في البدايه شركه ادويه في المانيا عام 1961، وكان هدفه بيعالج امور زي الدبريشن وزي مثلا هايبر اكتيفيتي ديس اوردر، مرض فرط الحركه. وطبعا بوصفوه كمان كانوا الناس عندهم ديبريشن او اكتئاب، غير هيك كانوا ياخذوا ناس عندهم ناركوليبسي. طبعا تطور العلم وفي نهايه الثمانينات قرروا انه يعملوا بلوك هذا الدواء ويصير ممنوع، لانه في ناس صارت تتعاطاه وتدمن عليه، وغير هيك الرياضيين برضه كانوا يستخدموه كمنشطات. بعد ما العلم تطور زي ما حكينا لغوا هذا الدواء ومنعوه منعا باتا في جميع الدول تقريبا باخر الثمانينات. بعد مرور وقت عليه بلشت الناس تنتجه بالذات في الميدل ايست، يعني في الشرق الاوسط عندنا هو اكثر ناس منتجه ومدمنه عليه، مش منتشر هو في العالم غير في هاي المنطقه، او اذا موجود في اي منطقه ثانيه بيكون موجود من هاي المنطقه، يعني بتوزع تقريبا في منطقه بلاد الشام لكل الدول حوالينها، فانتشاره بادئ من هناك. خلينا نحكي شوي عن شكل الحبه او لونها. طبعا بيجي منه عده الوان، بالعاده بيكون لون اساسي هو الابيض، وممكن بيجي ابيض غامق او ابيض على سكري، في منه حبوب بتيجي صفراء، في منه بيجي زهري. يعني بالعاده الالوان بتكون شو ما كانت بتكون الوان غامقه، بتكون فاتحه لوجود الابيض فيه. بالعاده كمان بيكون مرسوم عليه رسمه قوسين. طبعا في بعض الحبوب مش مرسوم عليها رسمه قوسين، بس على الاغلب كل الحبوب مرسوم عليها رسمه قوسين. ومن الجهه الثانيه في خط بنصف الحبه، فجهه عليها قوسين وجهه بيكون عليها خط من النص لحتى تقدر تقسمها لو بدك تاخذ نص حب. طبعا زي ما حكينا صار ممنوع انتاجه عن طريق شركات الادويه، وصارت الديلريه او تجار المخدرات يصنعوه صنع منزلي وينشروه، عشان هيك برضه ما بتعرف شو ممكن يحتوي على مواد ثانيه او شو ممكن يكون مكسوب مواد ثانيه، عشان هيك الالوان كمان بتختلف وفي اشياء ممكن تكون مضره اصلا. ففعليا ما بتقدر تجزم بالضبط شو مكونات الحبه، بس زي ما حكينا على الاغلب هي ماده واحده مركبه بتنقسم لمادتين، يعني هي ماده الفينيثلين تنقسم بعدها للثيوفلين زائد الامفيثامين. طبعا سبب انتشار هذا الدواء لانه الناس بسرعه تدمن عليه، لرخص سعره كمان، يعني هو كثير رخيص لدرجه انك تشتري الشد هو 200 حبه بيكون جاي كيس بسموه شد، سعره كثير رخيص ما في تكلفه. زي ما حكينا بنصنع في المنازل، وهاي المواد الموجوده فيه كثير رخيصه، فمصنعينه ما بتفرق معاهم اصلا الكواليتي ولا بتفرق معاهم اي شيء، المهم بيعوا اكبر قدر ممكن، فبنزلوا كثير بسعره كمان. شو الشعور اللي ممكن يجيك لما تاخذ حبه الكبتاجون او حبه الشدد او حبه اللجه؟ شو الشعور اللي ممكن يجيك؟ خلينا نحكي عن المادتين الموجوده فيه عشان نفصل بشكل علمي، بعدين نحكي بشكل عادي كيف البني ادم الطبيعي بحس فيه. بشكل علمي الماده بس تحلل جوا الجسم، الماده المركبه اللي هي فينيثلين تتحول لثيوفلين زائد امفيثامين. الثيوفلاين هي واحدة من المواد اللي حكينا عنها بترتبط مع مستقبلات الادينوساين، وهذا الاشي بخليك ما تحس بالتعب، لانه هاي المستقبلات المفروض ترتبط معها الادينوساين نفسها، فهو بيعمل بلوك لهاي المستقبلات وبخليها ما ترتبط مع الادينوساين، فانت ما بتحس بالتعب وبتضلك نشيط. الشعور الثاني اللي بيجيك من وراء الامفيثامين بيحفز بشكل كبير افراز الدوبامين في الدماغ، وهذا الاشي بخليك تحس بشعور ايفوريا كثير كبير. فانت عندك اول ماده خلتك انك انت ما تحس بالتعب، صرت نشيط ومش عارف تنام وعندك طاقه وانرجي. الماده الثانيه الامفيثامين خلاك تحس بالايفوريا وبالسعاده بسبب افرازات العاليه من الدوبامين. خلينا نحكي بشكل طبيعي مش بشكل علمي كيف تحس. اول ما تاخذ الحبه، طبعا الحبه ممكن في ناس بياخذوها تحت اللسان لحتى يحسوا فيها بسرعه، بس هي بشكل عام مفعولها سريع جدا، ممكن 20 دقيقه لنص ساعه بتبلش تحس. طبعا اول شيء معدتك بلشت تقلب لانه الحبه بتكون قويه على المعده، بعديها بتبلش تحس بالمفعول، بتبلش تحس بمشعور الايفوريا، تحس ريلاكسيشن، كل شيء تمام، بلشت تنشط، بلشت تجيك طاقه رهيبه، وبلش يجيك شعور بسعاده خطير. تبلش انت تحكي كثير، طبعا بعد شوي ببلش ريقك ينشف، نشفان في الحلق، بتبلش بعد شوي كمان تصك على اسنانك، ما بتوقف حكي زي ما حكينا، وبتصير تحب كل شيء حواليك. هذا المود ما بيطول كثير حسب طبعا نوع الحبه وحسب نظافتها، ممكن يقعد من ساعه، ممكن يقعد ساعتين بالكثير، او ماكسيمم ساعتين وشوي، مش اكثر من هيك. بعديها ببلش يروح المفعول الحلو تبع الحبه وبيضل مفعول الانرجي، يعني بضلك انت مش عارف تاكل ولا عارف تنام، بضلك حاسس عندك طاقه وانرجي ومش قادر تريح ولا تكون ريلاكس.
معظم الشباب شو بتعمل بهاي المرحله؟ لانه هاي المرحله بيكون فيها شويه تنشن وعصبيه، ببلش الواحد كمان يصك على اسنانه او يشد على اسنانه. في ناس كثير طبعا بتكسر اسنانهم من وراء هذا الموضوع، الناس المدمنين لفترات طويله. الشاب شو بتعمل؟ ممكن تدخن حشيش او تشرب شوي لحتى تنزل شوي المود وتخلي المود تنشن ينزل وتصير ريلاكس اكثر. في ناس بيحاولوا طبعا يناموا، ممكن ياخذوا زنك معاها او ياخذوا اي نوع ثاني من المخدرات اللي بتخليك تنيم، بس برضو معظم الاحيان بتفشل، خصوصا اذا كنت ماخذ جرعات او ماخذ حبه قويه او ماخذ اكثر من حبه، بتفشل انك انت توصل للكام داون، توصل انك ريلاكسيشن، مما يؤدي انك انت تضلك سهران وما تنام لمده يوم، وفي ناس بوصلوا يومين او 3 ايام حتى اذا كان ماخذ كثير. يعني هاي الحبه كانت تمشي معدتك، ممكن تفوت على الحمام كثير، بتخليك تبتعد عن الاكل وما جاء على بالك تاكل شيء ولا تحط اي شيء بثمك. هاي كمان الحبة ممكن تحفز عندك بسبب نشاطها وسبب الدوبامين، موضوع الجنس، ممكن تجيك الشهوة عالية، في ناس بيدمنوا على الموضوع هذا بحيث انه ما بيقدروا يمارسوا الجنس بدون هاي الحبوب بعد فترة من استخدامها لهذا الموضوع. السيء كمان في الموضوع انه ممكن انت ما تقدر تنام، يعني انك مش عم تواصل خصوصي، في ناس بيحاولوا يناموا بيحاولوا انه يطفوا مفعولها بحبوب ثانية زي ما حكينا، وممكن ما يقدروا يناموا لمدة عدة ايام، وهذا الاشي بضعف جسمهم، بخلي شعورهم سيء، بفوتوا بتنشن عالي وعصبية كثير، وبضلهم شادين على حالهم، وبتلاقي بهلوس او بتلاقيه مش عارف شو بتصرف، شو ما عارف شو بيعمل. اجى الوقت لنحكي عن مضارها، خلينا نحكي عن مضارها وشو بتسوي ببني ادم بعد فتره ادمان طويله وبعد فتره ادمان قصيره. خلينا نحكي في البدايه عن فتره ادمان قصيره، في ناس طبعا ممكن اول ما ياخذ الحبه، في ناس بصير عندهم بارانويا، بصير عندهم هلوسه شديده وبصير يتخيل له اشياء، وهاي المشكله ممكن تحفز هذا الموضوع بحيث انه يضلوا معك حتى بعد ما ينتهي مفعول الحبه. انا شخصيا مرت علي تجارب مع اكثر من شخص واكثر من صديق دخلوا في بارانويا لدرجه انهم كانوا خايفين انه واحد بده يقتلهم، في ناس منهم كانوا يتصرفوا تصرفات ممكن لو ما كناش موجودين معهم كان ممكن توقعهم مشاكل كبيره ويدخلوا سجن بسببها، او ممكن يصير معهم شيء كثير خطير. فهذا الموضوع بالنسبه للناس، في ناس مؤهلين انهم يحصلوا على هاي البارانويا، وانا زي ما حكيت لكم شخصيا تعاملت مع مواقف ما قدرت اتصرف فيها غير انه احنا نربط الشاب ونخليه يثبته وما يتحرك لحتى يفك منه الموت. طبعا هذا الاشي اخذ منا ساعات طويله. في واحد برضه ثاني من الشباب اخذناه على المستشفى واعطيناه حبوب مهدئه لحتى انه يهدى على الاخر، ومع هيك كنا بطريق المستشفى مربطينه وماسكينه. فهذا الموضوع مش مزح، في ناس كثير ممكن يصير معهم مشكله في موضوع البارانويا وبلش تهيأ له اشياء انه واحد بده يقتله، او حتى انت كصاحبه ممكن تعمل له شيء غلط، وهذا الموضوع بيفتح عليه ابواب انه ممكن ما يروح منه حتى بعد انتهاء مفعول الحبه، وظلها تجي حالات البارانويا والهلع هاي بشكل مستمر، مما يؤدي الى انه يروح يتعالج على المدى الطويل. بالنسبه برضه للناس اللي بتاخذها وما بصير معها اول موضوع، اللي بصير معهم بعد ما يفك مفعول الحبه انه بدخل في نوبات نوم سيء، ما بيعرف ينام كويس، جسمه كثير بتعب لانه ما اكل طبعا منيح ولا تغذى منيح لمده كم من يوم، وهذا الموضوع طبعا تعب جسمه كثير وخلاه ممكن ما يقدر يقوم من الفرشه. كمان النقطة المهمة اللي نحكي فيها، ببطل عنده موتيفيشن، الواحد بطل عنده أي دافع إنه يقوم يعمل أي شيء يتحرك بدون هاي الحبة. أنا بحكي عن الناس اللي مدمن عليها بشكل دوري، ما عم بحكي عن الناس المدمنة بشكل كبير، راح أجي أحكي معهم في النقطة اللي بعد. هذول الناس اللي بياخذوا بشكل دوري ببطل عنده موتيفيشن، ببطل عنده أصلا شيء دافع إنه يخليه يقوم يتحرك وينجز ويسوي الأشياء أو يروح يشتغل أو يعمل الشيء اللي بده إياه من غير ما ياخذ هاي الحبة. هو بحاول طبعا قدر الإمكان ما ياخذهاش غير بالأربع 5 أيام، عشان جسمه أصلا بتعب ومش قادر يستقبلها، بس مع هيك الفترات اللي بتقطع فيها وما بياخذ بتلاقيه مش طايق حدا، مش جاي على باله يعمل شيء، ما فيش موتيفيشن يقوم من التخت، ولا بيعرف ينام كويس، وهالوسات بتصيبه، واشياء كثير طبعا حسب الشخص وحسب هو نفسيته، حسب كيف هو بتاثر عليه هاي الحبه. الموضوع النفسي برضه لهذول الناس بدخل في اكتئاب وفي قلق شديد، هاي الحبه بعد ما تفك منك كل شيء عملت لك اياه منيح بصير اضعاف سيء، تدخل انت في اكتئاب شديد، مش طايق اي شيء، شايف قدامك يعني كل حدا زي العمى، مش قادر اصلا انت حتى تنام كويس زي ما حكينا، وبالتالي بيزيد عندك القلق والقلق بوصل عندك مراحل جنونيه. يعني ما شفت انا ممكن مخدر، انا شخصيا كنت استخدم هذا المخدر وما شفت شيء بيعمل لك قلق زي هذا المخدر. القلق بوصل فيك لمراحل ممكن يعني توصل لمراحل زي الجنون، او تفكر بالسوسايدال ثينكس، يعني تفكر بدي خلص بدي اخلص بدي انتحر او بدي اروح اتعاطى. هذا الدواء لانه من رخصه طبعا وانتشاره وسوء استخدامه وسوء كمان انتاجه وتصنيعه ومصنع في البيت، ممكن ما تعرف شو المواد اللي فيه، وهذا الاشي بياثر عليك بالنفسيه بشكل رهيب كثير، وزي ما حكينا ممكن توصل لمراحل امراض نفسيه تقعد معك مزمنه، او ممكن برضه ياثر عليك بشكل رهيب لدرجه انك تفكر بافكار انتحاريه. خلينا نحكي عن الناس اللي مدمنين. الناس المدمنين بشكل يومي زي ما حكينا هو ما قادر انه يسيطر على الشكل الدوري، فبدخل بادمان بشكل يومي، يعني بلش ياخذه هو بالمناسبات شوي شوي، بصير كل اسبوع، بعدها بلش ياخذه بشكل يومي او شبه يومي، لانه حكينا في ايام بينامش فيها، يعني ممكن يتعاطى يومين ثلاث وينام يومين ثلاث، لانه اصلا هو مش قادر يقوم بدونه، ما عندوش دافع على الحياه، فبالتالي مربوط فيه بشكل رهيب. المشكله هون بصير يزود كمان في جرعه اللي بياخذها، وبلش ياخذ اكثر من حبه، حبتين ثلاث، في ناس بتوصل ل5 6 حبات في اليوم، وهذا الاشي مهلك للجسم لانك انت ما بتاكل ولا بتنام.
على المدى الطويل بيعمل عندهم مشاكل كثير. في ناس بتوقع اسنانهم ورا هذا الموضوع انه بشدوا كثير على اسنانهم، في ناس جسمهم بنحف وبوصل لمراحل انه بيفقدوا كثير عضلات وبيفقدوا كثير خلايا جسمهم، ممكن ينزلوا 40 50 كيلو، وبالتالي مناعته بتضعف كثير وبصير بسهوله ممكن يستقبل اي مرض. في ناس كثير طبعا بتبلش تاخذ اشياء ثانيه معاها، وهذا الشيء ممكن يعمل لهم اوفر دوز من الاشياء اللي بياخذوها الثانيه، ممكن ياثر على حياتهم، انه لا سمح الله يصير معاه هارت اتاك او يصير معاه مصيبه كبيره ما يقدر يطلع منها بسهوله غير انه يروح المستشفى. طبعا هذول الناس المدمنين بشكل يومي كمان بيدخلوا في مراحل ديب عميقه جدا من الاكتئاب، بيدخلوا مراحل عميقه جدا من القلق لدرجه انهم تجيهم الافكار الانتحاريه دائما، وحتى مفعول الحبه ما بياثر عليهم، هو مجرد بياخذ هالاربع خمس حبات او قد ما الله يعطيه بياخذ لحتى بس يطلع من المود السيء اللي هو فيه لحتى يصير طبيعي. يعني هو مش همه انه يجي مود حلو حاليا انتهينا، انه هاي مرحله مؤقته وبتروح طبعا، هو بس همه انه يرجع بني ادم طبيعي ويقدر يحكي مع الناس ويتحامل ويحكي واموره تمام. طبعا مع هيك ببين عليهم بتلاقيه دائما ملخوم، بتلاقيه دائما بخبص زي ما حكينا، شكله تعبان ونحف كثير، وحتى كلامه وحركته وطاقته الجنسيه طبعا صفر، ما بتيجي شهوه ولا بيقدر اصلا يفكر في هذا الموضوع لانه خلاص جسمه تعبان والزلم تقريبا خرب. ولكن ببشركم انه كل هذا ممكن يبطل، ممكن اموره تمشي ويرجع 100% تمام. في النهايه بدي احكي لكم عن تجربتي الشخصيه انا مع الكبتاجون. انا صدقا مع الكبتاجون اخذت الكبتاجون مرات كثير، بس كنت اخذه بشكل سوشيال، يعني ما كان عندي عليه ادمان حتى بشكل دوري، يعني كنت مدمن عليه بشكل دوري احيانا، واحيانا خلاص اتركه تماما، ادمن عليه بشكل دوري احيانا واحيانا اتركه تماما، لحتى في مره من المرات ادمنت عليه بشكل يومي. الحمد لله هذا الادمان ما استمرش اكثر من اسبوعين ثلاث، وصلت لمراحل اني اخذ في اليوم 4 5 حبات بس عشان اقوم واصحى واصحصح. المود طبعا الحلو كله راح، المود السيء والقلق والاكتئاب إشي مش طبيعي. أنا بحكي لكم لآخر أيام تركته فيها، يعني لما جيت تركته مش قادر أقوم، أنا 3 أيام وأنا نايم، بعد 3 أيام نوم بس بقوم باكل وبرجع بنام، بقوم باكل، طبعا بعيد عنكم بفوت الحمام براجع وبرجع بنام، يعني برجع باكل بقوم بفوت الحمام وبرجع بنام لمدة 3 أيام، وبعد هيك قمت بس آخذ مشوار صغير بالسيارة، ما قدرت بعد كم من دقيقة 10 دقائق ربع ساعة صفيت السيارة ونمت في الشارع. يعني متخيلين 3 أيام نوم متواصل مع أكل ومع نظافة جسم، حاولت أنظف جسمي ومع هيك ضليتني تعبان. كنت مع هيك كمان اخذ حبوب الليريكا معاه لحتى اخفف منه، ومع هيك برضه كان اسوء مود شفته بحياتي. قاعد هذا المود طبعا اسبوع كامل، بهذا الاسبوع عانيت بطريقه يعني لحد الان بتذكر تفاصيلها قد ما هي قويه، مع انه هذا الموضوع كان ممكن ب 2016 او 2017 يعني قديم من 4 5 سنين. عانيت فيها بطريقه لدرجه انه الحمد لله بعديها ما رجعت له ابدا بعد ما تركته. في اي شيء زي هيك لانه انا ايماني في الله قوي، ولكن في هذيك الايام ما تفكر بدي انتحر، بس بفكر شو بشعر المنتحرين وليش اصلا هاي الحياه، والحياه عن جد كانت ابيض واسود. هذا الموضوع ضل اسبوع، والاسبوع الثاني اللي بعده بلشت تخف هاي الحاله وبلشت تخف هاي النفسيه، وبلش عندي يروح هذا المود الصعب والاكتئاب الشديد، وبلش ترجع الامور طبيعيه، خصوصا انا كنت باخذ وقتها دواء زي الليريكا. فانا بنصح الناس المدمنين عليه بشكل يومي انهم يراجعوا دكتور، خليه يوصف لهم دواء اخف يطلعوا منه، اذا هو اصلا قاعد بياخذ دوايين، يعني بياخذ الليريكا مثلا مع الكبد او بياخذ زناكس مع الكبد، يطلع اول شيء من الكبد، لانه الكبد مفعوله قوي وشديد والفكه منه صعبه، فبفضل انه دائما يخليه اول شيء يطلع منه ويثبت على الدواء الثاني الخفيف اللي بياخذه، بعديها شوي شوي يدخل على طريقتي ويحاول يطلع بالطريقه اللي انا عملتها وفصلتها عن موضوع الرياضه والاكل الصحي والتفاصيل الثانيه، ممكن تطلعوا من هذا الموضوع وان شاء الله بيقدر يطلع. طبعا انا بنصح كل واحد ما جربه انه ما يجرب ابدا، لانه اصلا هذا اقرف دواء زي ما حكينا كثير رخيص ومصنع في المنازل، وبعد ما تاخذه بفتره قصيره جدا بتبلش تدمن عليه وبلش يجيك شعور القلق والاكتئاب وتبلش تجيك الهلاوس. المشكله في البارانويا اللي ممكن تجيك كمان مجرد جرعه واحده. ناس كثير شباب كثير بعرفهم انا شخصيا ما جاهم حتى من اول مره، بس على المدى الطويل حتى صار عندهم بارانويا، صاروا يشكوا في كل حدا حواليهم، والمشكله مفكرين انهم هم الصح وكل الناس غلط، وهات عاد اقنعهم، وهذول صعب كمان انهم بطلوا لانه مفكرين كل حدا ثاني غلط وهم الوحيدين الصح. انا بنصح كمان الناس اللي بتعاطوا انه جد يحاول ينزل بالدوز قد ما يقدر، وبعديها يحاول ينزل الدواء الثاني عن طريق دكتور، او اذا هو بياخذ اوريدي دواء يثبت على الدواء الخفيف، وبعديها زي ما حكينا جرب طريقتي. صدقني ابدا من هسه احسن ما تطول، لانه كل ما تطول كل ما يجيك الشعور الاكتئاب اقوى وشعور القلق اقوى. ربنا يكون معك، ورقم واتسابي موجود والانستغرام في صندوق الوصف، لو حبيت تراجعني او تحكي معي في اي شيء انا جاهز وكلي اذان صاغيه. سبسكرايب في القناه، بشوفكم على خير. سلام.